my heart it bends and moves in the silence of the storm. You hold my hand alive. Subhanallah, facing your name in the dark. أيها العرب، إلى متى أيها السادة؟ هنا دوركم يا قادة البشرية، هنا دوركم يا أشبال الأسود. الحسن علي الندوي. الحسن الندوي. ما راح تقول الحسن الندوي. حسن علي الندوي. حسن علي الندوي. يا أبو الحسن الندوي. يا نفس إن لم تظفري. हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है।